يعني هتسيبها تضحك عليك؟ مش هي بس اللي بتضحك عليا، انا كمان بضحك عليها، كلنا بنضحك على بعض يا ظريف. يعني ايه؟ يعني انا عايز ارجع زي زمان، مبسوط مفرفش. انا ما اتخرقتش للهم ده يا طريف. زمان لما كنت اشيل الهم بالنهار لازم اروح بالليل كباريه عشان انسى هم النهار ده. دلوقتي مفيش كباريهات، يبقى انت اللي لازم تعمل لي كباريه هنا. كباريه كباريه يا ليلى، السهره الليله كباريه. هما الحلوين علشان حلوين يعملوا كده اهو، ولا الطعمين علشان طعمين يتقالوا كده اهو؟ هما الحلوين علشان حلوين يعملوا كده اهو، ولا الطعمين علشان طعمين يتقالوا كده اهو؟ كده اهو كده اهو كده اهو كده اهو كده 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 كده. الله يسامحك يا اللي بالي. النكته النكته مره واحد بايخه بايخه، مره اتنين هم ثلاثة، مرة ثلاثة طلعوا واحد فجأة. طب طرارارم طب طب. نجوم رمضان معاك على واتشت، اشترك وما تخليش حاجة تفوتك.